अरबी ज़ुबान में तकरीर करने के लिए अब्दुल खालिक बिन अनस को दावत दे रहा हूँ। इब्तदाई दोम के तालिब इल्म हैं, 6th क्लास में भी तालीम हासिल कर रहे हैं। अरबी ज़ुबान में तकरीर है यस्सिरू वला तुअस्सिरू, ज़िला गुमपुर से पता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रईस الحفلة المعقد وأساتذة الكرام وضيوفنا العظام والسامعون والسامعات، إني أريد أن ألقي أمامكم خطبة مختصرا حول موضوع يسروا ولا تعسروا. أيها الأخوة، وقال النبي صلى الله عليه وسلم يسروا ولا تعسروا. ما أجل هذا الحديث وأنفعه وأجمعه لكل خير، الذي يجمع جميع الأسباب التي تنشط العاملين وتبعث عزائمهم على الخير، وذلك أن الداعية إلى الخير لا تتم له الدعوة ولا تحصل ثمراتها المطلوبة منها إلا بترغيب المدعوين وتذكيرهم بالأسباب المرغبة الداخلية والخارجية وإبعاد الأسباب مثبتة حسب الإمكان، وهي كلها مجتمعة في هذا الحديث الجليل. فإن التيسير لأعمال الخير هو تهوين هذا العاملين والاقتناع بما تيسر وما سمحت به حممهم وعزائمهم من ميزات الإسلام. وأمر كل عبد أن يعتني في دعوته بما يناسب حاله وتقضي نفسه وطبيعته ويهون عليه. وأما سلوك الطريق المضادة لهذا من التيسير وتسهيل الأمور على الناس وعدم قبول ما جاء منهم حتى يكون من كل وجه، فإنه أعظم منفر عن الخير وأعظم مثبت ومرسل عن الخير، والواقع والتجربة خير شاهد لهذا. ألا ترى أن الصلاة وهي أعظم شرائع الدين، وهي العمل الذي يشترك فيه جميع المسلمين، كما قد أمر النبي صلى الله عليه وسلم فيها بما يكون سهلا حتى للعاجزين، حيث قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الخطبة: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، فأتموا الصلاة وأقصروا الخطبة. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فهرق عليه. أيها المسلمون، وكان النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته للخلق يدعو كل أحد بما يناسب حاله وبالطريق التي يعلم حصول المقصود منه بها، وأمر أصحابه أن يدعوا الناس بذلك، كما قال معاذ رضي الله عنه حين بعث إلى اليمن: ادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلموا أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. وهكذا شريعته كلها مبنية على السهولة واليسر في ذاتها وأحكامها وشرائعها وفي دعوتها للخلق والأمر والنهي. ومن النصوص الجامعة في هذا النوع قوله تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. وقوله تعالى: وقولوا للناس حسنا. فبناء على ذلك أقول لمن أراد التعليم أن يراعي أذان الطلبة ويعطيهم من الدروس ما يتيسر عليهم فهمه
ويربهم بصغار العلم قبل الكبار ولا يحمل أذهانهم ما لا يتحملون. وكذلك تعليم الجهال ولقاء العلوم ينبغي مراعاة الأمور التي يحتاجونها وتشرح لهم شرحا يسهل عليهم فهمه. أيها السامعون، وكذلك تمرين الصغار من الأولاد الذكور والإناث على الصلاة وأمور الخير ينبغي مراعاة قواهم ورغباتهم وترغيبهم بالقول والفعل والاكتفاء بما تيسر مما سمعت به طبائعهم وتدريجهم إلى آخر. بل وكذلك دعوة المخالفين للدين ينبغي مراعاة هذا الأصل فيها لما يحصل فيه من النقل العظيم. ولهذا أيضا جاءت الترغيبات المتنوعة على أعمال الخير وأقوال الخير وعلى ترك المحرمات لأنها من أقوى الدواعي إلى توجيه الخلق إلى طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. آخرا أدعو الله سبحانه وتعالى رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير. آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.